على الرغم من المعلومات الكثيرة المتوفرة حول مهارات حضور الاجتماعات وكيفية المشاركة فيها بشكل متميز، إلا أنه من الشائع أن نخرج من اجتماع ونحن غير راضين عن أدائنا فيه أو عن السياق الذي جرى فيه النقاش والنتائج التي تم الاتفاق عليها. إليك 10 أخطاء إذا تفاديتها ستتمكن من المشاركة في الاجتماعات بشكل أكثر فعالية وأيضا الظهور بشكل محترف ومهني. لا تتحدث لغرض الحديث فقط. تجنب الحديث في الاجتماع إذا كان حديثك من باب المشاركة فقط أو إثبات الحضور أو الانتباه بما تمتلكه من معرفة ومعلومات. قد لا تشعر بذلك، ولكن يستطيع الحضور بسهولة اكتشاف أن حديثك هو من باب المباهاة فقط. لا تكتفي بقول كل شيء على ما يرام. إذا ما تم توجيه سؤال لك خلال الاجتماع ولم يكن لديك شيء لإضافته، لا تكتفي بالقول بأن كل شيء على ما يرام، بل حاول أن تقدم تبريرا لذلك بأن ما كنت تفكر فيه قد تم طرحه من قبل آخرين، أو أن النقاط التي تم مناقشتها هي نقاط شاملة ووافية، أو ببساطة يمكنك أن تلخص ما قاله الآخرون على أنه ما استنتجته من النقاش. لا تشارك كل شيء في الاجتماع. انتبه إلى متى يجب أن تؤجل الحديث في اجتماع ما ومتابعته بشكل ثنائي أو بحضور أشخاص آخرين لاحقا. بعض الأحيان تكون مشاركة المعلومات في اجتماع مع أشخاص غير مناسبين أمر محرج ويؤثر سلبا على موضوع النقاش. لا تتقيد بالأجندة المحددة. فكر في نتائج الاجتماع قبل الاجتماع، ولا تكتفي بالأجندة الموضوعة أو نقاط المناقشة، ولكن يجب أن تفكر بالنتيجة وما يمكن أن يتم تقريره خلال الاجتماع وتحضير نفسك للتعامل مع القرارات المتوقعة. لا تتجاهل ثقافة العمل السائدة. افهم ثقافة التواصل السائدة في المؤسسة. بعض المؤسسات لديها طريقة لطرح الأسئلة وأدبيات لمقاطعة المتحدثين، ففي مؤسسة معينة يتم تقبل المقاطعة وتحدث أكثر من شخص بنفس الوقت على أنه نوع من النقاش الإيجابي والمفتوح، بينما في مؤسسات أخرى ينظر إلى هذا الفعل بكثير من السلبية والتحفظ وعدم الانضباط. لا تتأخر في تقديم الملخصات. قم بتنظيم مداخلتك خلال الاجتماع من البداية بأن تقول مثلا بأن لدي نقطتين للحديث عنهما، أو لدي سؤال واحد أود أن يقوم أحدهم بالإجابة عليه. من شأن ذلك أن يساعدك على البقاء أكثر تركيزا ومساعدة الآخرين على استيعاب ما تقول. لا تقف عند إجابة السؤال فقط. عندما يسألك أحدهم سؤالا خلال الاجتماع وتقوم بالإجابة عنه، اسأل ذلك الشخص إذا ما كانت إجابتك واضحة أو أنك أجبت على سؤاله بالشكل المطلوب. هذا يولد انطباع عنك بالثقة والتمكن. لا تتردد في التحفظ. إذا وجدت نفسك مضطرا لمجاراة الأغلبية في قرار معين رغم عدم قناعتك بهذا القرار، قم بالإشارة إلى ذلك بأن تقول مثلا مع أنه لدي رأي آخر ولكنني أوافق على هذا الطرح. لا تخف من قول لا أعرف. إذا وجه أو طلب منك أحدهم خلال الاجتماع معلومة غير جاهزة أو سألك سؤالا لا تمتلك جوابه، لا تشعر بالحرج، أو أن تكون صريحا معه وتخبره بأنه ليس لدي المعلومة المطلوبة، سأشاركها معك فيما بعد، أو قم بتحديد موعدا لذلك. لا تجازف باللغة والمصطلحات. من الطبيعي أن تستخدم في الاجتماع لغة تجدها مناسبة بالنسبة لك، ولكن يمكن أن تكون هذه اللغة غير مفهومة لدى جميع الحضور. كذلك الأمر بالنسبة للمصطلحات الفنية والاختصارات. قد يكون هناك أشخاص في الاجتماع غير متمكنين من اللغة أو المصطلحات التي تستخدمها، وعلى الأغلب سيشعرون بالحرج لإعلان ذلك. لذلك فأنت تخاطر بعدم وصول رسالتك بالشكل المطلوب إلى هؤلاء. الاجتماعات فرصة لتكريس مهنيتك واحترافيتك، فاستفد منها إلى أقصى حد.